وشريدا غارقا في خلوة سال مني الدمع والعين حزينة. رب هب لي من لدنك عمرة أو شفاء الصدر في روض المدينة. طبت يا خير المدائن والقرى، يا ضياء الروح يا جل السكينة. قد حويت الخير جمعا كله، حسبك المختار خير المرسلين. وبك جدي المكرم سالم، داعيا لله والحق المبين. نهجه نهج النبي محمد، كان نورا قد أضاء الدرب فينا. يا عيونا كفكفي لا تذرفي دمعك شوقا إليه وحنينا. والحظيه بين أعمال له، فبذور الخير تحيي الزارعين. يا أبا الإحسان كرمت أبا، اسألوا عنه يتامى المسلمين. واسألوا طيبات ما هو سرك، كل در وجمان تصطفين. واسألوا غيثا ليال قد هما، ذاك غيث أم دموع المغرمين. احفظوا عهدا له يا ذا الكرام، من بنيه أو بني آل مطر، أو بلوشا مجدهم فاق الغمام. ذات يوم فتعالى واستطر. يا بلوش العز يا نسل العظام، كنتم خير البرايا والبشر، بالتزام واحتشام واحترام، وبأخلاق تسامت كالدرر. وانتو يا عيال محمد قبيلة البلوش لكم ميادين، وأهم ميدان هو ميدان الحرب، وجدك وجد جدك هذا طاريه، والحرب طال عمرك، والقتال هو ميدان الرجال. يا بني قوم ابلغوا ذاك المرام، إنما الأيام شوقا تنتظر. أرجعوا عهد التسامي والتمام، عودوا المجد فقد طال السفر. أختم القول صلاة وسلام للنبي محمد نور القمر، بل ضياء الشمس من بعد الظلام. جل ذاك النور أزمان العمر.